السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا. راهب أبو غضب ويا الباب تل الرابع والعشرين. لا بأس معي يضرب الباب بقوة. قوة أرجف خايفة يضربني ويرجع يفشلني قدامه. رجع ضرب الباب حيل. راهبة فتحيل لا بالقرآن أشلعه. لا قعدت بالقايم متشباي خفت من صوته اللي بعد سديته ثاني باثنين إيديه. ما أريد أسمع صوته. ظل يضرب بالباب بقوة شوية وتوقعت صوت الدق وتوقف صوت الدق. سمعت هوسة يمه ومن ضمن الأصوات صوت الحجية. أم أحلام ولك يمه كافي عوف البت لا تنجلط من وراك. راهب وطبها مرض. فتحي ورش. لا بقيت على قعدتي بلحظة ضرب الباب انفتح. نهض من مكاني مفزوع. أم لزمت متنت منعه بس هو كان غافل. جابني من ايدي سحبها بس هو لازمها حيل. لزمت بثوب الحجية. وهي هم صابت بنصنه تمنعه. راهب بخر يمه. أم أحلام عوف البت. راهب البت مرتي ومو أنا. ما تمشي كلمتها علي. لارا نتبت ايدي من وقفت الحج ووقفت ورا الحجية. راهب تجي له اخذ السحل. لارا عمتي وهز براسي رافضة اروح وياه. ما حسيت غير لزمني من رقبتي مثل المجرم من يلزموه. اخذني للغرفة قوة عيني على عمتي تجي تخلصني. اختنقت. حسيت راح تنعاد علي نفس ذيك المرة من اتغرب لي قوة. مجرد تفكير سلبي نوبة هلع مو طبيعي. أحس على ساعة أدخل بانهيار عصبي. دخلني الغرفة حشرت بالباب. ما أريد أفوتن وياه. أعرف كل الجاي يسوي عناد. شايته تنزل للقاع. كل اللي يهمه كرامته. أما كرامتي يضربها بستين نعال مو يمه. راهب عوف الباب راح أكسره بأصابعك. لارا ما بغى الصبر حدود. ما قدرت أتحمل أكثر. أحس قوتي انهارت. قعدت بالقاع وصرت أضرب على وجهي مثل المخبلة. لا خليت تسريحة ولا برقع. كلهن شمرتن. الحجة لزمتني بس فقدت. ما عندي حيل أكتم أكثر. شو تريد مني بعد؟ فهمني شو تريد. وش خليت من أدخل وياك لغرفتك أكو شي باقي حتى أقدمه إلك؟ الحجي إيش تحجين أنتي يما قولي يا الله. لارا عم تعبت والله تعبت. تمنيت ما شفته ولا حبيته. تمنيت ميته وأخلص. حبيته من كل قلبي. أول ما مدلي إيده لزمته بقوة. مشاني وراه وأنا مغمض عيوني لأن واثقة منه. لزم إيدي وأخذني وياه. دخلني بعالمه. مشيت بطريقة بدون ما انتبه. لما صحيت على نفسي لقيته عايفني وراح. وباقي وحدي بذاك الطريق. رفعت راسي وباوعت بعيونه وكملت كلامي. وقوة يفهمون مني. إذا ما تحبني ليش أخذتني؟ ليش أخذت إيدي ومشيتني وراك؟ إذا ما تحبني ليش خليتني أتعلق بيك هالقد؟ إذا ما تحبني ليش وهمتني بحبك ووعودك الكلها كذب بكذب؟ لزمتني الحجية تهدي بي وخرت ايدها. قلت لها عمه بس خلي احكي وياه. بس جاوبني. استاهل كل اللي سويته بيه؟ جاوب لا تسكت. استاهل كل هالكثر الطعنات منك؟ ما قدمت غير حبي. بالمقابل قدمتني خنجر طعنتني بيه 1000 طعن بظهري. بوقت كنت اخطط العرسنة انت كنت تخطط تكسرني. بوقت كنت فرحانة انت كنت تخطط ترجع حقك. مالي ذنب بيهم والله مالي ذنب. دنقت وشمرت روحي بحضن الحجية. هو واقف ما تحرك يباوع العيون حمر. دار وجهه وضرب الباب بيده كل قوته. اخواته واقفات على صفحة ما حشن وأنا منهارة بحضن أمه. أنا قاعدة بالباب وهو داخل الغرفة. شال التحفية ضرب بيها المراية كسرها. صار يفتر منا ويرجع منا وشكو شي قدامه يكسرها. الغرفة صارت خرابة من قد ما فلش غراضها. آخر شي عافنا ونزل شايط. عمتي تسمد على راسي تمسد على راسي. حسيت روحي يتيمة بدون أهل يمسدها على راسي. امسح دموعي نزلا غيرها. صرت اناشغ بحضنها مثل الطفلة. قومتني واحلام واقفة بالباب. من شافت اخوها راح انغثت سمها لان البها ما يخليها لازم تشمو بحجاية. احلام مرض براسك. هجيتي رجال عيارة تتروصين مثلك تحلم تحصل مثل اخوي. وانتي يما من عيارتك تعرفين شلون تلعبيها صح. لا ما ابي اجاوبها بس ما ادري ايش صعد براسي من شفت الحجية. وقفت خلت ايدها بصدر ثوبها وشقتها من الطول للطول عليها. كورت ايدها وصارت تضرب على صدرها. ام احلام ملكم كافي بهالرحم كافي ترى. جزعت قلوبنا مليانة بيت لو جحيم. لارا لزمت ايدها. اليوم انا وياها غاوين لطم بسبب ابنها. فاطمة اجت يمها تبكي تسكت بيها. ضرغام واقف يم الدرج ما يقدر يصعد لأن
لأن لابسة بدلة. سمعت يصيح جزعان من الوضع، ضرغام كافي يمه محمل النبي إليه. تشل عيني، تشل عيني بالله ترتاحين. أحلام شحشيت كلها تريد تاكلني، مكذبة وما مكذبة. لا، نزلا واحدة ورا الثانية، والحجية يما قوة تتنفس، تهز براسها وتضرب على صدرها والزمها وترجع تضرب. الحجية ما ظل هنا، أنا ما ظل أحسن لي وأشرف لي آخذ بيت بنت الوادم وأهجن منها، أرجعها لأهلها. والكم وين صايرة؟ هاي أخذنا بنت الوادم وزفيناها بدون علم أهلها. فاطمة كافي يما لارا، قومناها ورجعناها، رجعنا الغرفة مالتي، قعدتها على الشرباية ومديتها وغطيتها. سديت الباب وفاطمة واقفة يمي لأن غفلة مكسورة. طلعت دشداشة وتغربت يمها، فتحت السحاب، نزعتها ولبست الدشداشة، مديت ايدي الشعبي الصاير كفشة شكوى شقدها. صرت أجرن بالماء شات وأشمر. كملت لفيتها براسه، ضوعت بالمراية وجهي مخطوط، مخطوط ألوان من البكي، مخلوط ألوان من البكي والدموع. طلعا كنينة مائي. صرت أمسح وأشمر على الميز. طلع قعدت بالقاع، جت فاطمة قعدت يمي. الحجية منظرها يكسر الخاطر، نايمة وثوبها مفتوح. قلت لها جيبي لها ثوب خلي تبدل. جنت بالقوة يطلع صوتي من الصريخ، أحس انجرح. فاطمة عوفيها نامت، من تقعد أنا أنزل أجيب لها. لا، جريت فراش من النرد فرشت لنا واحد بصف الثاني. سديت الباب وخليت وراه مخده حتى ما يضل مفتوح. تمددت أنا وياها، والغريب هي تبكي وأنا أبكي بدون صوت. سألتها ليش تبكين بالعتريقة، وقالت فاطمة ليش حتى ما أبكي؟ شوفي حياتنا شلونها. من جاوبتني من جابتني أمي لهذا يومنا. يمكن عشت بس أول 3 سنين من عمري مرتاحة من قد ما كنت مرتاحة. ما جاي أذكرهن ولا أذكر وجه أبوي وملامحه. ايش قد أحاول أتذكر ما أقدر. كنت بالمدرسة أبقى سنتين لابسة نفس اللبس، حتى بالشتاء أبقى لابسة قميص الصيف اللي يقتلني البرد، وما عندي قمصلة. والبنات ما يرحمون يعين يعيبنا، لين قميصي صاير لونه باهت من الشمس، وتنوتي بيها 1000 خيط، وخيط من قد ما تنشق وأرجع أخيطها. جابت جابتني المدرسة قدام الطالبات، وقالت بصوت مسموع العدها ملابس ما تريدهن، خلي تجيبهن فاطمة خطية. هم صح رادت تساعد، بس مو هيك اسلوب. كسرني كلامها وكسر بداخلي 1000 خاطر. رجعت للبيت وانا مهضوم واتمنى ما اداوم، بس امي لحت وقنعتني ارجع لانشاطه ودرجاتي عالية. رجعت وريتني ما لا رجعت. صعبة تشوفين روح مالش قيمة بنظر الناس، والناس تتصدق عليه. دخلت للصف وأنا أشوف كل وحدة قدامها على الرحلة علاقة بها ملابس. استغربت روحي وكرهت نفسي. تركت المدرسة ورجعت للبيت أبكي بحرقة. ذبيت روح على الدراسة. طلع بديت أطلع معدل عالي وأتخرج وأخذ الشهادة وأشتغل حتى أحقق كل أحلامي. كنت حيل أتعب أشتغل بالخبز من غبشة الحياة. ما يصير وقت الدوام، وأنا دوامي الصبح أرجع من المدرسة وبوجهي أركض على المعجون أعجن وأخبز أكمل وأرجع أخثر أروب ويا أمي وأبيع. مرت علينا سنين عوز صعبة. مرة أمر من من الحنظل ما ينجزع. شفنا الضيم ومصايب، وهواية أتذكر من بدون عشاء. كانت أم التحصى تشتري بي ملازم الراهب، حتى هو المسكين ما شاف شي مثل الشباب، جابها قهر بقهر وبالدموع والتعب والضيم. وصلت لسالس بنات لبسها أرقى ما يكون حياة كاملة من كل شي. صرت أتجنبهن وأتجنب أحكي كلمة وياهن. بس بنات العز يحتقرن الفقير. أكو منهن يجرن يعرضن المساعدة بنية صادقة، وأكو منهن يعرضن حتى يفشلني، لأن أشطر وحدة بالمدرسة. تالي كرهت كل شي، وكرهت الكتب والغاية، وبطلت. ما وصلت للمدرسة من يومها. ايش قد حاولوا المدرسين يرجعوني، بس رفضت، لأن كل شي طلع من قلبي. وكل قلة العوض براها بيعوضني. كل شي مر بحياتنا. لارا هي تبكي وأنا أبكي وياها. حقدت على أمي وأبوي، لأن بسببهم أكو ناس عانت ما عانت بسبب أذيتهم. ردت أحكي، فاجأتني صوت الحجية عبالي نايمة، بس طلعت قاعدة وسمعت كل حكي فاطمة. كانت ضامة راسها بالمخدة، كاتمة صوتها شهقاتها. أم أحلام كافي يوم راح بنتي. لارا فاطمة دارت وجهها للجهة الثانية أشوف بس أمتونها تهز بدون صوت، مبينة تبكي. ما أعرف بيومها شو وقت نمنا،
كل وحدة بينا نامت على دموعها بخدها. قعدت الصبح ما لقيت لا فاطمة ولا الحج ناس لا تجوه. لبست حجابي ونزلت يمها، صار وجهي راهب. جت فاطمة بيدها صينية ريوق، خليتها قدامي، دفعها بيده وقام من شافني. أحلام يا ريوق خويا اقعد تريق. راهب شبعت. زهرة شاف وجه البومة وانسدت نفسه خطية. حتى ما بات هنا، راح رجع الفجر غاد يطينه من المشوب بسبب المات السامة. لا تركتها ورحت للمطبخ يم فاطمة عيونها وغاممة. رجعت بدون صوت تتحرك، تروح منا وترجع منا. جابت الصينية وراها وجت سألت الحجية وين. فاطمة أخذت البدلات توجه إلى صاحب المحل. لا بقيت قاعدة بالمطبخ بلقى عشرة شاي، وفاطمة هم قاعدة يمي وخواتها بغرفة أمهن. همزيا طلعت فاطمة رغم الأذية، شفتها بس ما قسى قلبها مثل أخوها وخواتها. بقت نقية وبيضة قلب مثل أمها. شوية ونهضت أريد أرجع لمكاني فوق. صعدت فتحت الغرفة، صارت بوجهي ريحانة لازمة موبايلي. ضيقت عيوني قلت لها شنتي تسوين؟ ريحانة مو كنت ماذا بالغرفة خالو وسمعت موبايلك يدق. لارا قبل ما أحكي شمرت على الميز وطلعت تركض، قلبي ما مرتاح إلها بس لمن أحكي وأقول خفت النوبة تورطني وياها. أخذت الموبايل قلبت بيه ماكو أي اتصال، حتى مكالمات مالتي ويا سندرة محمد محذوفات. حاسة كل السجن. صار وقت الغداء، رجعت الحجية دزت لي فاطمة قالت أمي تقول خلي تنزل تتغدى. نزلت يومهم كلهم قاعدين ذرقاهم. لا بلا زحمة، ممكن موبايلك؟ لأن مرة شفته بيدك نفس نوعية جهازي. حذفت البرنامج وأريد أحمله منش لأن ما يتحمل من سوق بليه. لا أردت أقوم أجيبه، فاطمة قالت أنا صاعدة الطابق الثاني أطفي الأجهزة وأجيب موبايلي. صعدت شوي ونزلت جايبه بيدها، بس جايني اتصال سمعت النغمة اشتريت لها بيدي بمعنى منو. فاطمة رقم غريب ما يظهر اسم. لا تذكرت الرجال اللي يتصل والنوب راح رفع راسه يباوع لي يتقرب. حركتي عاقد حواجبه مبين من وجهه اللي يحكي وياي يهف راجلي من العصبية. راهب ما جاوبني. لا بغيت أبلع بريقي بس ما جاوبت. نظرتني أمه حكت وياه بسرعة، انطيت صامت وطيران حتى ما حد يقدر يتصل. أخذ الجهاز في مقام فاتح، فتح البرنامج قال حتى أنت ما عندك رجعة إلي. بالله جابت نفس، ما أدري ليش خايفة بدون ما أسوي شي يستوعب كل هذا الخوف. حتى يمكن لأن طبعي جبانة بسرعة يمتلكني ويسيطر علي الخوف بسهولة. كملنا أكل بس الكل ساكتين لأن راهم مبين على ساعة ينفجر. حكى حكى وتصرفاته كلها نتر بنتر. كسر الصمت بصوته. راها فاطمة غسلي بدلتي وكويها باكر التحق. أم أحلام ليش مو طالب إجازة 10 أيام؟ راها بقابل معبس حتى أبقى مجاز. لا بعرفت يبسمني هالزيدة ويهتزه. راها بخاطرك يما سويت العبس حتى ما تظلين زعلانة، بس علي من ضالة هنا وعايب دوامي. لا صدق تمنيت يبتعد حتى ارتاح آخذ راحتي بمجرد وجوده يضايقني. عافني وطلع. وأحلام وزهرة اتصلوا بيهن أرجوهن لأن ما قدروا يجون بالعرس. العرفته عندهم دوامات وخفارات وشغلهم ماكو إجازة، لذلك ما حضروا العرس. قالوا لهم بعد 3 أيام نجي حتى نرجع، كنا نسوى للبصرة. رفتني صعدت فوق، رجعت جهازي على وضعه. خاف يتصل أبويا لو محمد لو ساندرة. أهلي عندهم علم زواجنا البارحة سابع. بيوم الحنة أخذت لي الأقراض دزت على جهازي من جد ما أقدر. بينت روحي فرحانة ودزيت حتى أبوي يرتاح قلبه ما يبقى متعذب بسببي. أول ما فتحت الجهاز رجع الرقم متصل ما جاوب، وتجتني رسالة فتحتها كاتب المتصل اسمك حلو، صوتك حلو، شكلك حلو. لارا قريتها عرفت هو هذا الحقيقة ما أعرف من هو. رجع دز المتصل مو شلعتي قلبي بس بولي ألو أرتاح حتى أرتاح. لا انطيته حظر، كل ما أحضر ثاني يوم يرجع برقم جديد. تمنيت أروح الراهب أحجيله بس خفت لأن كنت شاكة بريحانة. قلت هاي بنت أخته وهاي الإنسان اللي تدمرها الخاطر انتقامه أكيد راح يصدق بنت أخته ويذبحني إذا أحجيله. المغرب كلهم وقفوا كل واحد بمكان يصلون، وأنا رحت للحمام أريد أغسل وأتوضأ. فتحت الباب ما ينفتح مقفول من جوا. هم سمع صوت ناعم يا دوب ينسمع بس ما مفهوم. بقيت أنتظر شوية وطلعت ريحانة بوعت لي عودة حلقها وعبرتني.
بقلبي قلت وراك مصيبة بس خايفة تورطيني وياك. دخلت الحمام كمل طلع صليت بغرفة الحجية. طلعت لقيت أحلام واقفة بالمطبخ تسوي عشا ويا فاطمة وزهرة قاعدة بالصالة. طلعت برا للحديقة شفت الحجية تشكل بالصندة تريد تسقي الحديقة. العصر من السباحة لبست تراك أكثر ملابسي تراكات. صح ما يقبل بس ما عندي غيرهن وهم ما أريد أبين أنا أنفذ كلامه. شنت قاعدة وأباوع لها انفتح الباب ودخل راهب. إجا يمشي سريع عبالك يريد يتعارك لزم من إيدي وجرني من جوا. راهب إيش عندك برا والسطوح عالية شافين انتي وهذا ثراك عود ليش ما تسمعين الكلمة. لا من نتب إيدي وخواتي يبغون عن تركها وصعدت ما جاوبت. سمعت أحلام تقول له والله وك هاي راد لها تكسير راس ما نزلت غير لما صبوا العشاء. ما أصدق إيش وقت أكمل وأرجع للغرفة. أخي ما كملوا نقلت كم ماعون وياهن صعدت وزهرة تصيح شردت من الماعين. حجية تقلهن ما تموتن منهن عوفنهن أنا أغسلهن. بقيت قاعدة اتصلت بساندرا مشتاقة لها بس شوية وترخصت مني يردون يروحون البيت جدهم ضوجي قلت خلي اتصل بسارة شوية تضحكني سوالفها ابن الحلال بذكره. ضوعت المتصلة جاوبتها شنو هاي ما ننفهم ما تتفهم سالفتها. بدأت تضحك بدأت تبكي وساعة تصرخ أبي تفهم سالفتها ما جاي أفهم. أخذتني حاصل فاصل بعياطها قلت شك وش بيك خوفتيني سارة باكر المشية. لا باكر لا ضحكت صدق مخابلة قلت لها اهدي وفهميني. سارة شو فهمك خلي أصدق أول شي وبعدين أفهمك. أتمنى أنتي يملك لعبة واحد يكفخني عباية علابي حتى أصدق. لعبة أضحك والله أنتي حلوة وألف واحد يتمناك ما يحتاج لك كل هاي الهوسة. سارة ما أريد للألف غير قويس. لعبة حبيبتي الله يهنيكم بس ما قلتيلي شو وقت اجوا أهلك. سارة البارحة واليوم عمتي فاتحت أهلي بالموضوع أبوي قبل وعمتي قالت الخير البر عاجلا نخليها باكر المشي مال الزلم الأسبوع اللي يجي يقدركم السيد. لا بغيت أحكي وياه أضحك وياها ترتاح نفسيتي من تحشش وتقلد. اجتني مكالمة وأنا أحكي وياها شفت الرقم ولا يبطل هاي الحالة شقول لك عبال الناس كلها مثله. نهيت المكالمة وياه دق الموبايل هم رقم غريب غير صافنة شلون أخلص من هذا أطلع روحي بس لازم أحكي راهب حتى يتصرف حتى ما بعيد يصير شي وأتورط. قطع تفكيري دخول الموبايل بيدي والرقم جاي يتصل وصل يمي سحب الموبايل من إيدي باوع الرقم باوعني ضيق عيونه وفتح الخط. أحس ريقي نشف وجسمي قوة شاعين. راها فتح خط وفتح سبيكر. المتصل ليش هيك قاسي وياي أعطيني فرصة أحكي وياك. لا باوع عيونه متفاجئ رفع أصبعه بمعنى لا تحجين ولا صوت وظل يستمع للمتصل وأنا جامد من الخوف. المتصل لابتي راهب حضر الشفن مالتك يا